السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم والف مرحبا في محل ديال بيجاما، محل ديال ملابس داخلية 100% عيالات. مرحبا بكم والف مرحبا. كيف ما كتشوفوا البنات، عندنا الجديد ديال les soutiens، الحمالات ديال الصدر بكل انواعها. كيف ما كتشوفوا انواع كثيرة. هادو البنات les soutiens la haute gamme، شي حاجة غزاله غزاله بزاف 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 وجد مريحه وصحية. اول حاجة غادي نبداو بها، كما كتشوفوا انواع كثيرة. اول حاجة نبداو البنات باول موديل ديال les soutiens. كيف ما كتشوفوا عندنا هذا الموديل بجوجهم كيتشابهوا بحال بحال. donc البنات كيتحلوا وتسدوا من القدام وفيهم سلطة ديال الظهر. كيف ما كتشوفوا هذا الناس اللي عندهم صدر تبارك الله ما شاء الله، اللي كيلبسوا ال C وال D وال E، هانتوما ال C وال D وال E. فالبنات عندهم صدر من الجناب وما كيلقاوش اي سوتيان اللي كيجمعهم ليهم من الجناب. فالبنات هاد les soutiens كيجمع لك صدرك من الجناب وكيخليهم لك البنات مهزوزين، واقفين بلا éponge بلا سلك، جد مريحين، كيتسدوا لك من القدام ويتحلوا من القدام. donc عندهم سمطه ديال الظهر اللور، شوفوا البنات باش كيوقف لك ظهرك هانتوما وكيجمع لك صدرك القدام. شوفوا البنات كيجيو بحال هكا هانتوما، من اللور كيجيو هكا هانتوما، سمطه غليظة كيجمع لك صدرك لقدام، كيتحلوا ويتسدوا بحال هكا البنات هانتوما. شفتوا البنات كيتحلوا ويتسدوا. هادو راه في برا غاليين بزاف البنات، حيت هادو راه معروفين بزاف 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 وقلال. فالبنات راه كاينين disponibles، الثمن ديالهم 130 درهم. ودابا البنات غادي نمشيو للمحبين les soutiens ديال السلك. كيف ما كتشوفوا كيلبسوا ال B وال C وال D. فالبنات هادو كيوقفوا لك الصدر، كيجمعوا لك حتى من الجناب. هادو راه ديال تركيا. بالنسبة للسلك راه ماشي اي سلك، ماشي هما ديال الشينوا او ديال المغرب. كيف ما كتشوفوا كيجيو مريحين والثوب ديالهم رائع، كيجي موسلين الفوق كيف ما كتشوفوا، والثوب ديالها راه هاد السوتيامات هاد la marque كلها كيتصبنوا وكيبقاو هما هما، يعني ماشي من النوع اللي كيتيرا، يعني البنات ماشي كيترخى، هذا كيبقى هو هو كيف ما شريتي نهار الاول كيبقى هو هو. donc دابا غادي نشوفوا كيفاش داير من الداخل. شوفوا البنات كيجي موسلين رطب، ماشي اللي كيقرص، ماشي الدونتيل اللي كيقرص. هانتوما من هنا البنات كيجي قطن من الداخل. هانتوما البنات كما كتشوفوا كيجي بحال هكا. شو البنات عرفتي كيبان لك الصحاح صح والعمل. هانتوما والبانطه. غنمشيو للموديل الاخر، راه فيهم ثلاثة الالوان، فيهم ثلاثة ديال اللوينات. نمشيو لهذا الموديل هذا. هانتوما راه هما بحال بحال. هانتوما هذا كيجي نص موسلين. هانتوما كما كتشوفوا السمطه كيفاش مختلفة. شوفوا معايا السمطه، ثمن واحد 130 درهم وفيهم les tailles. اكيد كيف ما عارفين دائما عندنا Triomphe، انواع كثيرة ديال Triomphe، واليوم ان شاء الله غادي نبرعوكم. اول حاجة عندنا la marque ان بيبي المعروفة، معروفة بزاف بزاف بزاف. اليوم راه كاينين les tailles كاملين disponibles. المحبين السمطه الغليظة، محبين السمطه غليظة، وهذه البنات. وكيف ما عارفين البنات هادو راه ديال القطن، شوفوا راه مبطنين. اللي غادي تقول لي شبكة شبكة البنات هنا رطبه بزاف بزاف بزاف. هانتوما شوفوا السمطه، شوفوا معايا السمطه كيفاش غليظة، السمطه كيفاش غليظة. هادو كيوقفوا لك صدرك بلا éponge بلا سلك، جد مريحين جدا البنات، وفيهم القياسات اكيد البيض كحل بيج. تركيا الثمن ديالهم 130 درهم. عندنا Triomphe عاوتاني تركيا، موديل شكل ثاني حتى هو كيبقى في صدرك بلا éponge بلا سلك. هانتوما كيف ما كتشوفوا اكيد السمطه غليظة. هانتوما السمطه غليظة، السمطه غليظة حتى من الجناب، كيجمع لك حتى الطويات. هانتوما الخياطة دائما راه كاينه. بالنسبة للدونتيل راه معاود، وهنا قطن. هانتوما البنات من هنا حاجة ومن هنايا البنات شوفوا راه مدوبل كما كتشوفوا، كيوقف لك صدرك بلا éponge بلا سلك. غادي نمشيو Triomphe les tailles صغار، يعني les bonnets اللي صغار. هانتوما كما كتشوفوا حتى هي البنات، ها هي هذه راه هي هذه، شفتوا كما كتشوفوا البنات هذه حتى هي فيها القياسات les bonnets صغار C. ها انتم البنات كما كتشوفوا الثمن 130 درهم. البنات la marque ان بيبي. البنات اللي يبغيو القطن 100%، كلشي كيكون قطن بلا éponge بلا سلك. هادو راه صحيين، فيهم بيض، كحل، بيج. كيف ما كتشوفوا الثوب ديالهم قطن، ها انتوما راه قطن كما كتشوفوا، بلا éponge بلا سلك، كيجيو بحال هكا صحيين زوينين كما كتشوفوا. الثمن ديالهم 130 درهم. هادو الناس اللي كيبغيو شي حاجة صحية مزيانه، والناس اللي عندهم حساسية راه صعيب الحال، يعني كيقولوا لي ما كنلقاوش سوتيامات قطن 100%، فراه كاينين متواجدين عندنا ديال القطن 100%. الراحة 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 التامه. هادو بلا éponge بلا سلك، la marque Le Jardin تركيا. كما كتشوفوا كيجمعوا، كيوقفوا، الراحة تنعسي بهم كلشي. الكحل، بيج، ابيض، دائما في الالوان التركية كيف ما كتشوفوا. شوفوا بالنسبة للدونتيل، دائما كنقولها لكم، الدونتيل راها معاود من هنا مدوبل، راها ماشي حرشه. donc ها نتوما هنا حاجة وهنا رطب بزاف كيف ما كتشوفوا. ها نتوما شوفوا معايا الخدمة ديالو، هادو روعه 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 روعه. شوفوا معايا الخدمة ديالو، شوفوا la qualité ديالو، شوفوا معايا، ها نتوما شوفوا معايا. هادو الثمن ديالهم 130 درهم، فيهم القياسات اكيد طبعا. نبقاو في Le Jardin. كيف ما كتشوفوا هاد la marque شي حاجة top top. هاد les soutiens هادو البنات اللي كيبغيو شي حاجة éponge خفيفة ظريفه، هاد السوتيان هادو البنات بلا سلك، éponge خفيف ظريف، كيجمع لك صدرك القدام، كيوقف لك صدرك بلا éponge بلا سلك. شوفوا معايا la qualité ديالو، اكيد بيض، بحال بيج، هانتوما فيه éponge اللي كيجي خفيف ظريف كيف ما كتشوفوا l'éponge la qualité ديالو. هانتوما شفتوا معايا، كيجمع لك حتى الصدر. البنات اللي عندهم الصدر من الجناب راه فيه زيادة كيجمعهم لك لقدام. هانتوما هادو يصلحوا حتى الرياضه، حيت جد مريحين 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 بزاف، وفيهم القياسات. هانتوما كما كتشوفوا la qualité ديال الثوب، هادو راه كيوقفوا الصدر بلا éponge بلا سلك، ويجي يجمعوا لك صدرك لقدام. تقدري تلبسيهم حتى في الرياضه، راه جد مريحين. ديالهم 130 درهم. دابا غادي نمشيو لاكثر حماله الصدر اللي بزاف منكم طالبينها ليا، اللي بزاف الناس اللي سافروا جاو عندي على قبلهم، واللي ما بقاوش عندي دابا شي عام. اليوم بغيت نقول لكم انهم راه جاو. هادو les soutiens ديال الجيب، هادو البنات اللي كيقلبوا عليها بزاف بزاف بزاف. هادو راه الثمن ديالهم 130 درهم. les soutiens ديال الجيب، البنات اللي ما كيقدروش على اي سوتيان، يعني تيبغيو شي حاجة صحيه. ثاني حاجة اللي محيدين البزوله، ثالث حاجة اللي عندهم السيليكون او اللي عندها l'éponge كتبغي تزيد في الحجم ديال les soutiens. فالبنات هادو راه في بلايص غاليين بزاف بزاف. عندنا ال NBB وعندنا la marque Diamant. غادي نحلو ال NBB، اكيد كحل، بيج، ابيض الالوان ديالهم. الثمن ديالهم فقط 130 درهم، في بلايص اخرين راه كيوصلوا حتى ل 1200 درهم. كيف ما كتشوفوا كيجيو بحال هكا، ها نتوما شوفوا معايا من هنا كيبانوا لك les soutiens عاديين جدا البنات. شوفوا معايا الدونتيل، دائما الدونتيل على ظهره كيبان رطب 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 بزاف بزاف بزاف. كتشوفوا كتجي la qualité ديالهم خطيرة خطيره، كيجيو دونتيل من هنا، ها نتوما الدونتيل دائما رطب من هنا بزاف بزاف بزاف. غنمشيو دابا لداخل، شوفوا معايا على برا كيفاش كيجيو من هنا البنات. ها نتوما كيجي فيه الجيب، شتو البنات الجيب هنا، يا اما كدير السيليكون يا اما كديري l'éponge الى عندك. ما كتشوفوا ها نتوما كديري l'éponge ولا سيليكون، او المحبين يلبسوا بحال هكا les soutiens راه كيلبسوا. غا هما البنات راه الاكثر طلب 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 بزاف بزاف، راهم بحال بحال، تكونوا عارفين تقريبا بحال بحال Diamant وال NBB. ها نتوما جبتهم لكم بجوج حيت كيكملوا بعضياتهم في les tailles. donc كيف ما كتشوفوا البنات كيجيو بحال هكا بحال بحال، دائما ثلاثة الالوان، بيج، كحل، ابيض كما كتشوفوا، والجيب بطبيعة الحال. الثمن ديالهم فقط 130 درهم كما كتشوفوا. اللي عندها سيليكون، اللي عندها l'éponge، اللي كترتاح في هاد les soutiens البنات، ها هما راه جاو تحت الطلبيات ديالكم، vraiment زوينين بزاف. اللي بغاتهم تصور راهم بحال بحال، غير هما كيكملوا بعضياتهم في les tailles. ها نتوما. هادو الثمن ديالهم فقط 130 درهم. دابا البنات غادي نمشيو les bikinis. بالنسبة les bikinis هادو الاكثر مبيعا اللي كيمشيو ثلاثة ديال les bikinis ديال القطن اسبانيا البنات، موديل ما كيشبه الموديل، يعني ثلاثة واحد ما كيشبه الاخر. les tailles من صغيرة حتى الكبيره. كاينه هاد الصمته الغليظة كيف ما كتشوفوا، قد ما كتزاد la taille قد ما كيتزاد هاد العرض. هادو كيبداو من L حتى ل 4 XL. عندنا بزاف بصراحة ديال الزواقات، وكل مرة البنات كيكونوا الزواقات البنات كما كتشوفوا عندنا موديلات كثيرة البنات، حتى اللي صغيرة الباندا ديالها كيف ما كتشوفوا من الجناب، حتى هما les tailles من small حتى ل double XL. عندنا بصراحة زواقات كثيرة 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 بزاف. هانتوما ما كتشوفوا الموديلات، واحد دائما ما كيشبه الاخر. هانتوما ما كتشوفوا، هذه حتى هي simple. وعاد باش كاين هذا الموديل، donc هادو 50 درهم بالنسبة les packs. وعندنا حتى هاد ال bikini string اللي كيجي زوين زوين بزاف وما كيدارش، ماشي string بزاف، كيجي sport وفيهم les tailles كبار والصغار كيف ما كتشوفوا كيجي واعر. بالنسبة للطريقة ديال اللبس، عافاك كوثر، عافاك لي هاد اللعيبة ديال هكا ياك، هو كيحسب لكم دائما كيتلبس بحال هكا. لا البنات، كيجي كيتلبس بحال هكا. شوفوا معايا، كيتلبس بهاد الطريقه. شوفوا قداش، جبدي معايا بحال هكا البنات، كيولي كبيرة البنات. هذا راه la taille اش هادي double XL البنات، كيف ما كتشوفوا راه vraiment كيلبس البنات. انا راه كنلبس حتى 46 في الحزام وجا قدي البنات فيه. وعرفتي البنات راه لبستو خطيرة خطيرة. من اللور كيجي بحال هكا البنات، كما قلت لكم ماشي رقيق بزاف وما كيدرش، كيجي خطير في اللبس. عندنا الالوان صراحة كثيرة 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 بزاف. عندنا الموف، عندنا البيج كيف ما كتشوفوا هانتوما، عندنا الخضيضر. اعطيني هادوك كاملين باش غير يشوفوا اللوينات. OK، donc البنات كيف ما كتشوفوا عندنا الاخضر pistache، عندنا ال bordeaux، ال bleu marine، الابيض هانتوما، ال beige، ال rose هانتوما. واللوينات بصراحة كلهم شي حاجة زوينة بزاف البنات. حتى هذا الموديل حتى هو فيهم les tailles. عندنا اللوينات كثيرة كثيرة البنات، الابيض، ال vert، donc البنات ال vert، bleu jean، شوفوا معايا الابيض، pistache، bleu ciel. حتى هاد الموديل البنات، بالنسبة لهاد الموديلات راه فقط 15 درهم. راه كاينين اللوينات كيحمقوا البنات. شوفوا معايا، شوفوا معايا، هادو راه حيت الاكثر طلبا جبتهم البنات، عرفتي ما بقاوش اليوم، راه كاينين disponibles الموديلات والالوان. اما البنات اللي كتبغي بحال هكا بيكيني بحال هكا البنات، كيجي عادي جدا ديال القطن اكيد، فالبنات راه كاينين disponibles حتى هما 15 درهم. بالنسبة للبيكينيات string راه كلهم قطن. هانتوما البنات راه كاينين الوان كثيرة كثيرة كثيره. عرفتي حتى الموديل الاخر، donc البنات وفيهم les tailles، هانتوما هادو 15 درهم. عندنا حتى اللي كيجي بحال هكا، حتى هما اسبانيا هانتوما، وفيهم حتى هما اللوينات والاشكال والانواع، وكاين بزاف الموديلات ديال les bikinis، لوينات و les tailles كاملين disponibles. البنات les grandes tailles اللي كيبغيو البنات بيكيني وما كيلقاوش قدهم les grandes tailles 5 6 XL، راه كاينين. هادو راه ديال تركيا البنات، قطن، الثمن ديالهم 30 درهم. المفاجاة الكبرى هي تريومف اليوم واخيرا شرفتنا وجات عندنا واخيرا البنات. كيف ما كتشوفوا هذه تريومف هانتوما، كيف ما كتشوفوا، شوفوا معايا، هاهي تريومف، كاين les bonnets كاملين، les tailles كاملين. هذه البنات قطن، هذه تريومف قطن، جي شوفيها، شوفي la qualité اختي، انت بلا فيلتر بلا والو. القطن هذا راه الغليظ، شوفي معايا، هذا راه الغليظ، ها انتم شوفوا معايا، توب رائع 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 رائع. دائما الصمته نوريها لكم، شوفوا معايا الصمته، شوفوا معايا الصمته، ها انتم، ها انتم البنات كيف ما كتشوفوا، شوفوا معايا، عرفتوا التوب كي داير خطير وغليظ ومقطن، راه فيهم les tailles كاملين، غير هو كلهم بيج. هادو البنات. قلالين بزاف بزاف بزاف، غير استغلوا الفرصه. Vraiment البنات، هاد la qualité هادي ديال القطن Triomphe، ديال القطن راه قليله بزاف. دابا غادي نمشيو لل Triomphe، واخيرا les tailles كاملين disponibles. ها انتما les tailles كاملين disponibles البنات. Triomphe ها انتما، اللي كتعرفوا، اللي كتبغيو، ها هي راه كاينه disponible. شوفوا معايا la qualité ديالها، شوفوا معايا، ها انتما، ها هي، شوفوا معايا، شوفوا، ها هي الالوان و les tailles كاملين B و C و D، ها هما كاينين disponibles، les tailles كاملين disponibles. الثمن ديالهم فقط 130 درهم البنات. Triomphe 130 درهم. عندكم فين تقيسوا عندنا في المحل بطبيعة الحال. مرحبا بكم والف مرحبا. Les soutiens عندنا ديال بونج الغليظ كيف ما كتشوفوا، هادو الثمن ديالهم 40 درهم. كاينين بصراحة اللوينات والاشكال و les tailles كاملين disponibles، هادو فقط 40 درهم فقط. حتى les soutiens ديال تركيا ديال القطن البنات، 100% ديال البنيتات، يلاه يلاه بداو كينبتوا البنات. كيف ما كتشوفوا عندنا الموديلات، عندنا ديال اسبانيا، عندنا ديال تركيا. البنات les soutiens ديال sport ها هما راه كاينين disponibles، هما البنات 70 درهم. وعندنا les soutiens بونج خفيف، les tailles كاملين disponibles، اكثرية ال grande taille، راه كاينين، الثمن ديالهم فقط 40 درهم. كثيرة ديال la gaine، وخصوصا la gaine سيلفيا، هادي دي شي حاجة top، شي حاجة غزاله. شحال من سيده كتجي عندنا المحل وفي الاخر كتقول، كتمشي تقيسها وكتقول لي والله ما سخيت نحيدها، كتخرج بيها. هادي vraiment زوينة بزاف، كما كتشوفوا كتجمع الكرش والجناب، كتوقف لك الظهر وكتوقف لك حتى الصدر، شي حاجة top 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 top. انا هذه كنقولها لكم بحكم تجربتي حتى في الولادة وقبل من الولاده، هذه حتى وقفتك كتبدلها لك، هذه رائعة بزاف بزاف. حتى البنات اللي عندها الكرش التحتانيه، البطن السفلي البنات، كما كتشوفوا bikini gaine فيهم les tailles كاملين disponibles، شي حاجة غزاله. هذه 120، هذه 150، هذه تركيا البنات، هذه اسبانيا. عندنا البنات انواع كثيرة ديال la gaine كيف ما كتشوفوا، انواع كثيره. بالنسبة les chemises de nuit grande taille، هذه الثمن ديالها فقط 80 درهم، وكاينين موديلات اخرين. وعندنا انواع كثيره، عندنا ديال 150، عندنا ديال 100 درهم، عندنا ديال 80، 3 pièces، 2 pièces، انواع كثيرة ديال les chemises de nuit، وغير اللي ما بغاتش. البنات تقيشرات كيف ما كتشوفوا، البنات اللي عندهم الحساسية وما كيبغيوش اي تقاشر، هادو تقيشرات البنات سخانين ديال الصوفه ديال الحولي، ما كيديروا لك لا حساسية لا التهاب لا حتى شي حاجه، vraiment زوينين وفيهم اللوينات غزالين. شوفوا معايا اللوينات، هانتوما كاين هاد الموديلات وكاين هاد الموديل هذا، هانتوما شوفوا معايا اللوينات. شوفوا هادو الثمن ديالهم 20 درهم. كاين حتى هاد الموديل، ها شوفوا، كاين عاوتاني هذا الموديل هذا اللي كيجي fourrure، حتى هو لوينات 20 درهم، 20 درهم هانتوما البنات. وكاين حتى القصار. بالنسبة للبنات اللي كيبغيو شي حاجة سخونة في الدار، تقاشر ديال الدار كيف ما كتشوفوا فيهم السيليكون، هادو الثمن ديالهم 50 درهم. واخيرا البنات جات سلعه جديدة في les données، كيف ما كتشوفوا تريكوات لتحت البنات. عندنا هذا الموديل اللي كيجيو البنات 100% قطن، عندنا السميطه ديالو 100% قطن، الثوب ديالهم روعه. عندنا حتى هذا الموديل هذا 100% قطن، كيجي بحال هكا، فيه القياسات من الصغيرة حتى الكبيره. عندنا هذا الموديل حتى هو 100% قطن، شوفوا معايا، شوفوا. عندنا حتى هذا الموديل عاوتاني، جبت لكم انواع كثيرة باش تبرعوا ليا مع راسكم، وخصوصا 100% قطن. هادو اسبانيا وهادو تركيا كيف ما كتشوفوا. شوفوا معايا نسكم هذا شبيه ديال هذا، شفتوا البنات كيتشابهوا. هانتوما كاين لكم هادو البنات ديال تركيا، كتكون 100% قطن، 95% قطن كيف ما كتشوفوا. وكان وعدكم قريبا ان شاء الله غادي يكونوا deux pièces body collant ديال تركيا اللي كيجيو تحت الجلابه، اللي بالدونتيل اللي بالموسلين، غادي نبرعكم ان شاء الله، خصوصا البنات في ال body collant. البنات الكسيوات المصرية راه كاينين disponibles، زويوقات غزالين بزاف بزاف بزاف، و les tailles حتى هما disponibles. هانتوما راه فيهم les grandes tailles، هانتوما شوفوا معايا كيفاش كيجيو. عندنا موديلات كثيره، بيجامات طوال، كسيوات المصرية اللي كيجي شي حاجة top top. هانتوما وكاين بزاف الانواع، وعاد باش les survêts حتى هما راه كاينين disponibles، كاينه الطويلة وكاينه القصيره. غنمشيو للمحل ديال بلاكي. اكيد اكيد البنات الساعة الكوبيت l'original كما كتشوفوا البنات، شي حاجة top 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 top. بانت ليا البنات هذه الا عرفتوها عاوتاني ما كايناش اليوم، ان شاء الله غدا غادي تكون disponible. كما كتشوفوا راكم عارفين شنو هي. عرفتوا البنات الماكن راه كيطيروا، شي حاجة غزاله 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 غزاله. شوفوا معايا ال MK disponible، اللوينات، الاشكال، الانواع. هانتوما كما كتشوفوا ال MK الرادكو البنات، شي حاجة top. عندنا ال Cartier دابا disponible عندنا البنات، كما كتشوفوا مع الضوء ما كتبانش. هانتوما شوفوا معايا ديال الرجال، هادو البنات ساعات copie اللي كيبقاو معاك دائما ان شاء الله. donc عندنا الانواع والاشكال، les marques، خصوصا البنات الغادكو الاكثر مبيعا راها disponible، اللي الثمن ديالها 800 درهم. بالنسبة نظارات ال copie عندنا الموديلات واعرين، ملي كتلبسيهم كتحسي بواحد le charme خطير البنات، كيجيو مع اي وجه. هانتوما البنات راه كاينين les marques كاملين على حسب الطوره ديال وجهك، كتجي كتقيسي بكل اريحيه، اللي دايرة الجزيف او اللي ما دايرة الجزيف، راه عندنا نظارات الانواع والاشكال. بالنسبة les sacs ال copie راه عندنا disponible انواع كثيره. ندخل المحل ولكن ما لقيتش كيفاش ندخل، راه كاين ال client. المهم كيف ما كتشوفوا راه كاينين آلات ازالة الشعر، زيت كوكو، جيل ديال التخسيس، آلات ازالة القمل، les silicones البنات. كما كتشوفوا دابا راه العشيه، كتبان لكم الدنيا خاوية هنا، حتى لغدا الصباح ان شاء الله كنكونوا في الصباح كنحطوا السلعة من جديد. donc البنات كيف ما كتشوفوا كلشي disponible، مرحبا بكم والف مرحبا. كيف ما كتشوفوا المحل en face مع المحل ماشي وصال البنات، محل ديال plaqué or en face مع المحل ديال بيجاما. مرحبا بكم والف مرحبا. خليكم مع العنوان والرابط الفيديو ديالو وحتى النمرة ديال الواتساب المحلات بجوج كنخليوه لكم دائما في صندوق الوصف. مرحبا بكم والف مرحبا. السلام البنات، بالنسبة للعنوان ديال المحل ديالنا، حنا البنات في شارع القدس عين الشق. كيف ما كتشوفوا ها هو، ها هي la CNSS، en face معاها مصرف في المغرب. ها هي هاد الطلعة البنات ديال البنك الشعبي interdit. وبالنسبة لهاد الطلعة هادي كيف ما كتشوفوا هادي قهوة ديال كيوتو، ها هو ماكدونالد، ها هي مخبزه ديال الاناره الحلويات، ها هي كاينه هاد الطلعة هادي. غتطلعوا معاها على يديكم اليسر، ها نتوما الدورة الاولى على يديكم اليسر. حنا المحل ديالنا هو اللي على اليمين. هذا هو المحل، وهذا اللي ال bâche ديالو ازرق، يعني كاين فيهم جوج طلعات، هاد طلعه وهاد طلعه، هاد طلعه اللي على بنك الشعبي interdit. donc هذا هو المحل ديالنا، مرحبا بكم والف مرحبا. باش تفرقوا بيننا وبين المحلات الاخرين وتعرفونا في جينا exactement. ها نتوما وهذا رقم التليفون ديالنا والوقت اللي كنحلو كنسدو. مرحبا بكم الف مرحبا. السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم الف مرحبا. Donc اليوم كيف ما كتشوفوا قدينا les bâches كلهم البنات. ها هي الاسماء ديالنا، شي وصال، جيجي بريستيج. انتم السلام بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم. كما كتشوفوا البنات les kiosques راه بقاو تماك، ها نتوما les kiosques بقاو تماك. بالنسبة للبنات la CNSS راه باينة، راه كبيرة لنا البنات la CNSS، ها نتوما. وبالنسبة للعنوان يعني باش نعت لكم اكثر، ماكدونالد ها هو واسيمه، هذه بلاكا الطوبيس، يعني en face مع la CNSS. حنا مازال في la CNSS، كتدوروا هكا كتلقاو بنك الشعبي. شفتوا البنات؟ هانتوما هنايا كاين مالي الببوج، كاين بزاف د الحوايج. غادي نطلعوا مع هاد الزنقة هادي، حنا في شارع القدس عين الشق حدا الولاية، تقريبا حدا البنات les kiosques اللي كنا فيهم. هانتوما. عنوان البنات طلعه وحده en face مع la CNSS، كاينه واحد الطلعه. ها نتوما بلاصة باينه، العنوان البنات يعني تقريبا حنا في شارع القدس، غير طلعه وحده. ها نتوما ها هو المحل كيبان من هنا، هذا هو المحل. ها نتوما كيف ما كتشوفوا ها هو المحل، ها هي الطلعة اللي طلعنا منها، ها هي بلاكا الطوبيس، ها هي بنك الشعبي اللي en face مع la CNSS. يعني البنات باقيين تقريبا في نفس البلاصة اللي كنا فيها. ها نتوما بنك الشعبي en face مع la CNSS، كاينه بلاكا الطوبيس، كاينه بلاكا الطوبيس عاوتاني من هنا. يعني عندكم حتى ال transport، طاكسيات بيضين، طوبيسات، حتى طاكسي احمر.